الاهلي مقبل على مباراة هامة نهار السبت هذه، كيفاش تحس الاستعدادات باهيه؟ معناها تحس النجم الساحلي في وجه الاستعدادات نتاعو؟ اكيد استعدادات جدية وفيها معناها شعور بالمسؤوليه، وفيها الناس الكل تعرف الماتش هذا très important، match qualification ان شاء الله. وزيد جاء بعد الماتش الخسارة اللي عملناها في زامبيا والعديد الاخطاء اللي صارت في الماتش هيك، ان شاء الله نتلافاوها. قاعدين الناس تخدم، الاطار الفني والملاعبيه، الناس كل في بالهم، الناس كل يعرفوا، والناس كل معناها يلزم يقوموا بواجبهم هكا. يظهر لي اول مهمة لدراجان معناها تزامنت مع عثره، تحس اللي معناها اللي في ال période الصغيرة هذه ما تغيرش برشا حاجات في النجم. والله ايش نقول لك، دراجان وقتها جا معناها dernièrement، ما عندوش برشا، même pas تو مازال ما غلقش شهر، وجا لقى l'Étoile déjà en compétition، déjà تلعب، وجا لقى معناها l'Étoile قاعدة تحضر في ال saison الجديدة وفي المسابقة الافريقيه. donc دراجان انا الحقيقة ما تنجمش تلوم عليه برشا. دراجان لعب بنفس التشكيلة اللي لعبت الماتش الاخر في سوسة، وبنفس التشكيلة اللي لعبت coupe de Tunisie وهزت ال coupe. برشا ظروف وعوامل هي اللي خلات معناها النتيجة تكون سلبيه. هكا علاش قلت لك قاعدين يحضروا، قاعدين يخدموا على الاخطاء، واكيد مش تكون كيما مباراة زامبيا، يعني je suis certain، خاطر الظروف نتاع زامبيا ماهيش ظروف تونس. مش نتشكى par exemple من l'Afrique، لا لا، c'est pas ça. بقينا تعرفوا المباراة هيك جات في اخر جمعه في شهر رمضان، الناس صايمه، الناس تعبه، peut-être كل معناها ال fléchissement اللي وقع هو اللي اثر على مردود surtout خط الدفاع، وخلانا قبلنا 3 4 بونتو وخلانا خسرنا. لكن النقطة الإيجابية هو ماركينا 3 بونتو احنا زاد، donc ان شاء الله المباراة هذه هي اللي تكون الفاصلة بقدرة ربي. سي جلال، سمعنا تويكا برشا اخبار خرجت، bon ما تنجمش تكون صحيحه ولا معناها الحقيقة نسبيه، mais voilà. هات من الاخر، هات من الاخر، شنو تحب تعرف وانا نعطيك. سمعنا اللي فما معناها bientôt معناها دراجان مش باش يقعد في l'Étoile، ووصلت حتى معناها. مش صحيح، من غير ما تكمل السؤال، مش صحيح. باهي باهي باهي. ما تنجمش تقيم مردود مدرب على مباراة واحده، وما تنجمش تكون معناها، خلي ساعة الوقت ويعمل الله دليل. معناها ما خممتوش الهيئة المديرة في جملة في حكاية كيما هكا؟ احنا ما خممناش، والموضوع ne se pose pas pour le moment. تبقينا كل جمعية تحترم روحها، وجمعية كبيرة ديما تبدا عندها الحلول، عندها ال plan A و plan B في صوره ما اذا لا قدر الله تصير لك المشكلة ولا تصير لك الحاجه. من الناحية هذه احنا متحضرين من جميع النواحي، que ce soit فيما يخص مدرب ولا غير مدرب. اما الموضوع ما تطرحش ولا تطرح في الهيئة المديرة ولا معناها تناقش جملة تفصيل. سي جلال، نجيو لمسالة العقوبات وتأجل الإعلان على القرار. النجم معناها نتصور يلزم يقوم بالإجراءات اللازمة ويبذل مجهوده باش au moins يوصل معناها يوصل الحل في العقوبات هذه، surtout début saison، ماك تعرف مقابلات هامة زاده في اول ال saison. يوصل معناها يعبر على رايه وعلى واحد في اطار القانون، صحيح. تبقينا فما العديد من الاخلالات اللي شابت القرار هذا واللي شابت معناها القضية بكل هذه. ناهيك وقع استدعاء اللاعبين كشهود، ومن بعد تسلطت عليهم العقوبه. القانون يعرف الناس كل، القانون ما تنجم تسلط عقوبه على لاعب كما في ال civil كما في المدني الا ما تعيط للمتهم وتحكي معه وتسمع رايه وتعطيه l'accusation وهو يجاوبك. هذا الشيء ما صارش. donc le contexte نتاع، مانيش مبرر في العنف، هذا شيء لا مبرر لا اني لا حتى حد، لا هيئة مديره ولا الناس كل، ما نحبوش الشيء هذا. تبقينا l'Étoile هذا coupe، الملاعبيه فرحانين، كل واحد يعبر بطريقته، وقع استفزازهم والاعتداء عليهم، ردوا الفعل صحيح، ما كرهمش ردوا الفعل، لكن اخوي العزيز حط روحك انت في بلاصتهم. donc من هذا المنطلق فما ثغرات في الحكم، ان شاء الله باش نستغلوها. ماشي مشينا للاستئناف، وان شاء الله باش نمشيو للتعقيب اذا كان الاستئناف ما نصفناش. سي جلال، يسالوا برشا على تويكا، معناها احباء النجم يسالوا على الورقة تاع التاهيل نتاع قدور بالجلالي، واللي مسألته رافقته برشا، معناها برشا حكايات، كونه فريقه معناها حب يسترجعوا حب. شوف نقول لك، فلوس قدور بالجلالي البارح وصلت لخزينه النادي نتاعو، السويف تبعث من bonne et due forme، الفلوس تصبت. هذه معناها source، هذه معناها معلومة مش الغادي من مؤكده. ال CIT ما زالت ما وصلتناش الى حد اللحظة هذه اللي انا واقف معك. من هنا حتى لشويه اخرى. اذا كان تجي CIT من هنا لنص الليل، اذا تجي CIT نجموا ناهلوا الملاعب، اذا ما تجيش CIT الله غالب. احنا الا في دينا باش نعملوها عملناه. التعامل مع الطرف الجزائري صعيب برشا. من ناحية الرئيس مش موجود على عين المكان، كاتب عام ما يمشي كان بتعليمات الرئيس، وماك تعرف فما مثل في تونس يقول لك يا واو قول الواو، معناها واحد يقول الواحد، entre-temps نضيع برشا وقت، وتعرف اليوم اخر délai. ان شاء الله اللي نتمناه ان شاء الله تصير الحكاية هذه، ما صارتش tant pis، الله غالب، وما تشاءون ما شاء الله. نجم نقولوا النجم الساحلي اغلق نهائيا ملف الانتدابات؟ pour le moment presque oui، مازلنا peut-être حاجتنا ب joueur اخر ولا زوز au grand max، اما joueur اخر sûr. مازال فما شوية وقت، ان شاء الله نكملوه. سي جلال، اللي يسمع اللي فما عايدات من صفقة انتقال ايمن عبد النور لموناكو، معناها normalement نحكيو على des انتدابات معناها calibre باهي. l'Étoile يظل ما انخرطتش بشكل جيد معناها في الانتدابات. l'Étoile انتدبت بما يفوق 2 مليار دوات ملاعبيه، موزيس، قدور بالجلالي، سفيان موسى، سلامه، اللاعب الثاني بتاع الاتحاد المونستيري نضال سعيد وسعاده. انتدبت موسى، نضال سعيد، سعاده، موزيس، قدور بالجلالي، donc هذوما ما يفوقوا 2 مليار دوات، بقطع النظر على فلوس ايمن عبد النور. فلوس عبد النور شيء يجي في اخر اوت. اه، مازالوا ما جاوش الكل. و une partie تجي في اخر ديسمبر. معناها نجموا نحكيو على انتدابات والميركاتو. ونحب نقول لك اللي فلوس ايمن عبد النور déjà تصرفت وهي ما زالت ما جاتش، والانتدابات وقعت اكثر من القيمة المالية نتاع فلوس ايمن عبد النور، donc ماهيش هي سبب ولا هي اللي خلتنا باش نعملوا الانتدابات. احنا وعينا لفما نواقص في الفريق ويلزمنا نكملوهم quelles que soient les conditions، و effort كبير عملوا رئيس النادي والحمد لله، وعملنا اللي لازم يتعمل. يعطيك الصحة.